أهلا بكم. في عالم تتسارع فيه وتيرة الحياة، يلجأ الكثيرون إلى المشروبات الغازية بحثا عن الانتعاش والطاقة. لكن هل تعد جميع هذه المشروبات المكملة خيارا صحيا؟ دعونا نكتشف حقيقتها في حلقتنا لنهار اليوم في برنامج صحتك في غذائك. مشروبات الطاقة، هناك المئات إن لم نقل الآلاف من الماركات المتوفرة في الأسواق، سواء كانت عالمية أو محلية. جميعها ترتكز في الأساس في صناعتها على كمية هائلة من السكر ومركبات السكر. يمكن أن نعتبر مشروبات الطاقة نوعا من أنواع المرطبات، فهي تحتوي على نفس التركيبة مع اختلاف في تركيزها. فشرب علبة واحدة من مشروب الطاقة قد يعادل 10 علب من المرطبات، وهذا ما يجعل من شربها كارثة على جسم الإنسان. هذه بعض الأضرار التي تأكد حدوثها كنتيجة لمشروبات الطاقة. تحتوي مشروبات الطاقة على كميات كبيرة من الكافيين الذي يزيد من الإفرازات الحمضية، مما قد يؤدي إلى تقرحات والتهابات في جدار المعدة والمريء والاثني عشر. تناول مشروبات الطاقة يزيد من معدل ضربات القلب، ويؤدي إلى انقباضات قوية في عضلة القلب، ما يزيد من معدل الإصابة بسكتة قلبية بشكل كبير. بعض الدراسات الطبية والعلمية أثبتت أن مشروبات الطاقة تسبب انخفاضا في استجابة الأنسجة لهرمون الأنسولين، ما يسبب الإصابة بالسكري من النوع الثاني. تساهم الاختيارات الصحية في تعزيز نمط غذائي متوازن، كما أنها تقلل من المخاطر الصحية المتعلقة بالمشروبات المكملة. فبرأيك، هل أنت في احتياج حقيقي لهذا المكمل، أم أنك ستعتمد على برنامجك الغذائي؟